لأنني أريد الصمت أن ينوب عني، لأن ليس لي كلمات نبي، لأن الشعر افتعال للحظة، أو هو اللحظة المرعبة التي تحجب اللحظة عني، لأني ضجيج، لأنني لحظة شككت بالمكان الذي وقفت فيه، شككت بهذا الصباح، أمرر الأطفال عبر الممر، أستعجلهم إلى المطبخ لأصب الحليب، منذ سنين وأنا أغمس إصبعي كل صباح، بلذة أتحسس حرارة الحليب، بينما قوة تجرني بغفلة لأكتب بسبابة اليسرى بالحليب أفكارا أخرى طارئة غير أفكار. سأفتح فمي قبل الصرخة، وستبدأ برصف كلماتي يقرأها رمزك رقميا، فأرتمي على لوحة الفرن قرب حوض الغسيل في المطبخ سمكة باردة. وجهي تلونه الفصول بلون الشمع بالأمس، وهو اليوم سماوي. لو انشدت عيناك تراقب الفصول وهي تعبرك بهدوء، وأنت ترد التحية بأكثر منها، لو أمعنت سترى جذري ينبت على جذعك. على مقاسنا هذا الجرح منذ الولادة يغور يصعد عرضا وطولا، نتحسسه كعصفور لاجئ خامس في جيوبنا، كنغم يشترك الأمان ليظهر، ننقذف إلى الضوء، نرقص برغبة ننتشي، نختصر إلى وردة تتعجل الموت. تصوري أن يسقط القلم مصادفة برأسه المدبر من علو شاهق لينكأ الجرح أو ينفض. القلم وعبريتي لا ينسجمان، تقول أمي إني صغيرة بعد، إن دوراننا من أرض إلى أرض نزهة، إن نسخ المفاتيح التي وزعتها البلاد قد نفذت، ومن أين تخترعين كل هذا الحزن؟ تقول إن البرك لا ترد وإن ألقيت بها تلا من حجر. إن لم يكن دما هذا اللون على الورق، على الأرض، وعلى طرف التنورة، فماذا عساه يكون؟ Gracias.